ال social media ولعت بعد الانتقادات اللي طالت حفلتها بليلة جنازة هيفا، والصدمة كانت لما ظهرت وهي من أوائل الحاضرين بعزا هاني شاكر. الفيديو انتشر بشكل نار، وخلال ساعات قليلة صار حديث الناس بكل مواقع التواصل، خصوصي إنه ظهور هيفا بهالوقت رجع الجدل يشتعل من جديد. في ناس شافت إنه وجودها بالعزا تصرف محترم وإنساني، وإنها حبت تكون موجودة وتقدم واجب العزا رغم كل الكلام اللي انقال عنها بالفترة الأخيرة. بينما ناس تانية قالت إنه الموضوع لساته حساس، وأي خطوة منها حالياً رح تبقى تحت المجهر. والقصة بلشت بعد ما تعرضت هيفا لموجة انتقادات كبيرة بسبب حفلتها اللي إجت بنفس ليلة الجنازة، وكتير اعتبروا إنه التوقيت كان مستفز ومش مناسب أبداً. بالمقابل جمهورها دخل بقوة للدفاع عنها، وأكد إنه الفنان أحياناً بيكون ملتزم بعقود وحفلات صعب جداً تتأجل بآخر لحظة. أما ظهورها الأخير بالعزا فخلى الصفحات الفنية ترجع تتكلم عنها بقوة، خاصة إنه ملامحها كانت هادية وواضح عليها التأثر، وهذا الشيء خلى